الواحد مهدي حيله النهارده. الله يكرمك يا داسطي، عايز قهوه مغليه بس تكون على الريحه. الغلاية عندك والقهوة عندك، وبعد ما تخلص ابقى هات لك ريحة من أي حتة. البلد ما شاء الله كلها على الريحة، هو كل شوية اغلي اغلي. انت عارف اني ما بحبش الغلية. طب وانا يعني لو عايز مثلا شاي مثلا. ايه هذه المفاجآت دي؟ ما انت طول عمرك بتاخد شاي، ولا عايزه مغلي راخر؟ بس انا النهارده يعني كنت عامل لك مفاجأة، انما ايه، كنت هطلب شاي فتلة. ده سهل جوي، انت بس تشد الفتلة وتديني. شاي فتلة، شاي إبرة، اللي عايز حاجة يقوم يعملها. النهاردة النظام زي المطاعم الأمريكاني، اللي عايز حاجة يجيبها لنفسه بنفسه. نظام سيلف يور هيلب. ما تبطل بقى يا داسطي الحركات دي وتسوق لنفسك. مش كده يا عم تسوقي، خلينا نستفسر منه بالهداوة. يعني تبقى انت في الدكان يا عم دياسطي واحنا اللي نعمل الشاي؟ طب ما تروح تكسل في البيت وخلاص بدل القعده دي. ما قلنا بالهداوة يا عم تسوقي. يعني قعدتي هي اللي مزعلاكم؟ طيب أنا رايح على البيت وسايبها لكم. روح يا شيخ، كلها شويتين وتفلس والجوع يقرصك وتيجي تعمل قهوة غصب عنيك. بس يا ريت تفلس على السريع لحسن انا مستعجل على الشاي قوي. ايوه احنا هنستنى هنا. روح يلا، روح فلس وتعال. ما تنكسفش يا عم دياسطي، فلس في اي حتة على جنب. بص ممكن تفلس ورا الشجرة اللي هناك دي. الضياسطي ما يفلسش أبداً، حتى لو قعدت في البيت 20 سنة، لأن طول ما النت موجودة هيفضل العالم كله قرية صغيرة، وأنا ممكن أشتغل في أي حتة في القرية دي ومن غير ما أنزل من البيت. هتشتغل قهوجي على النت، يبقى هتفلس بسرعة قوي أول ما النت ينقطع على طول. هو ما فيش على النت غير الشاي والقهوة والغلية؟ ده فيه عالم بتكسب ملايين من على النت، وأنا هوريكم إن الضياسطي مش أقل منهم. وهتشتغل ايه على النت بس يا دياس؟ ده النت دي زحمة قوي، وتلاقي الناس كلتها قاعدة عليها ومحدش لاقي شغل. دي ناس مش فاهمة النت كيف ما أنا فاهمها. هما كل اللي قاعدين على النت دول ضياسطي. لا بس انت هتكسب كيف؟ يعني تشتغل على النت وتاني يوم تفتح الكمبيوتر بالمفات تلاقي يوميتك جواه. الاقي يوميتي جوا الكمبيوتر كيف يا بسن؟ هو انا بشتغل عند بابا نويل؟ النت دي ثورة معلوماتية، يعني مش اقل من ثورة 19. ما انت لا تعرفي حاجة ولا شفت حاجة. كل رجال الاعمال في العالم بيعملوا شغلهم على النت. كل يوم الصبح اول ما النت تفتح يتقابلوا، يعرضوا مشاريعهم على النت ويبيعوا ويشتروا لغاية ما النت تضلم، يقوموا يلموا الإيراد وكان الله بالسر عليم. طب وبياخدوا الفلوس كيف؟ ايوه بيلموها. انت فكرك رجال الاعمال بياخدوا الفلوس في ايديهم زي دكان الشاي كده؟ ده كل واحد فيهم عنده دفتر في البوسطه بيشتغل على النت، واللي هيدفع له بيحط له الفلوس في البوسطه وهو قاعد في البيت وحاطط رجل على رجل. طب وانت هتعمل مشروع ايه يا دياستي؟ انا الاول لازم من بكره الصبح اعمل دفتر في البوسطه زين، وبعدها هعمل مشروع على النت ما اتعملش في الكفر كلته. ايه هو؟ فرحني. هعمل جروب على الفيسبوك. وبعدين يا رفاعي تفتكر هيجي؟ ما خبرش، ده أول مرة يغيب عن الدكان كده. طب هو كيف هيعيش من غير الدكان؟ مش مهم، هو المهم احنا لازم نعمل مشاريب زي مشاريب عم دياسطي بالظبط. طب وهنعملها كيف يا ناصح؟ عشان نعمل الشاي كيف الدياسطي يبقى لازم نعيش كيف ما بيعيش، لازم نقلده، ابقى نسخة مني. طب انا رايح الشغل يا بسنت، عايزه حاجه؟ تروح وتيجي بالسلامة، وخلي بالك من نفسك، ربنا يوفقك ويوقف لك ولاد الحلال. خد بالك من الطريق كويس. طريقي انا وصلت خلاص. الحمد لله على السلامة. أباي نسيت امضي حضور، كويس ان الدفتر ما اتشالش. الضياسطي اما اشوف اخبار الجروب ايه. لا مش ممكن، ده ظلم. يا لهوي، مالك يا دياستي؟ استر يا رب. الجروب بتاعي ايه، انسرق؟ لا
ما اشتركش فيه ولا واحد لحد دلوقتي. ما هو انت يا ضياستي عامل جروب اسمه كفر ابو عاجو، يا بنتي ما هو ده المشروع. وايه بس اللي مشرعه؟ الجروب بتاع الكفر لو كبر ممكن يبقى محافظة، ولو كبر أكتر وبقى مليان ناس هنبيعه هو والمشتركين اللي فيه يا بسنت. يا مصيبتي، عايز نشترك في الجروب عشان تبيعني يا ضياستي؟ ده اشتراكك انتي هو اللي هيخسر البيعة، عنك ما اشتركت يا بعيدة. طب خد خرط لي الملوخية وانت قاعد. اهو ده عيب اللي بيشتغل في البيت. ما انت لا تعرف حاجة ولا شفت حاجة. انت لو جيت تخش على النت هيمنعوك عشان معاكش كارنيه. ايوه برافو عليك يا رفاعي، عايزك بقى تتعصب كيف ما بيعمل الضياستي بالظبط. محدش يقول لي اتعصب، انا اتعصب وقت ما انا عايز. القهوجي في بلاد بره يتعصب كيف ما هو عايز طول النهار. يا دعوات راجل، ده انت حفظته حفظ، هو بأنزعته الفرغة هو، سبحان الله. يلا بقى خليك في الجو بتاع الضياستي دي، وقوم اعمل لنا كوبايتين شاي يعدلوا المزاج. يلا. اعمل لكم ايه؟ ليه؟ وانا خلاص فضيت لكم؟ باه ده انت اتجنيت بقى بصحيح يا رفاعي. انا مش رفاعي، انا عم دياستي، وعقلي يوزن الكفر بحاله. عن اذنك. رايح فين؟ رايح اشتري طابع بوسطة عشان لازم أنا ابعت ايميل لبلاد بره. وبعدين معاك يا ضياستي، هتجننا كلنا وسايب ماله وقاعد في البيت. لا، الكلام ده ما ينسكتش عليه، ما فيش غير حل واحد، لازم اتصل بيها، هي بس اللي هتقدر على ضياستي. انتم رجال انتم. السماح المرة دي يا كبيرة، ما كناش نعرف ان عود البرسيم ده من ارضك. وكيف تمد يدك على عود برسيم في البلد دي؟ معلش يا كبيرة معلش. طب يلا على بيتك منك له. قبل ما ازعل. ايوه مين؟ دسوقي مين؟ ايوه دسوقي يا ولدي. كيف همك؟ رجعت من دبي؟ والله عال. قول يا ولدي. ايه؟ بتقول ايه؟ الضياستي رجع للنت تاني؟ انا هاخد اول قط وما عايزاش حد يعرف اني جايه الكفر. الله أكبر الله أكبر، البلية لعبت، فرجت يا بسنت فرجت، وهترحم من غلي القهوة. ايه اللي حوصل؟ النت هتجيب فلوس، هتجيب فلوس يا بسنت. كيف؟ عملت ايه؟ بعت النت؟ بعتي ايه؟ دي قصة كفاح طويلة، أفكاري اختراعاتي. عملت جروب وكبر؟ أنا عملت ياجي 20 جروب من غير أي فايدة، وبعدها حسيت إنه مضطهد على الفيسبوك، بعت شكاوي وقعدت أزعق على النت محدش سمعني، وقررت إني أضرب الفيسبوك ده في مقتل. قررت إني أنافسه، فعملت الاختراع الجديد ده، الكيس بوك. الكيس بوك؟ يعني ايه؟ وهو الفيسبوك اساسا يعني ايه؟ انا عملت حاجه ليها معنى بالعقل كده. البوك ده عباره عن ايه؟ كيس الفلوس. والاجانب بيقولوا عليه بوك، وانا جمعت الشرق والغرب في موقع واحد، الكيس بوك. يا حلاوي، طب وهتكسب من البوك ده كيف؟ ما انا كسبت خلاص، والبوك بتاعي هيتملي. لما العالم بره شافوا الموقع الجديد بتاعي ده اترعبوا. يا سلام. ايوه، ما انا هددتهم، قلت لهم ان هجمع فيه كل اهل الكفر والكفور المجاورة في كيس واحد. كيس ايه؟ كيس بوك. لقيت كلهم بيكلموني يا بسنت، وايميل من هنا على ايميل من هنا. طب ايه رايك ان بيل جيتس شخصيا طلب يشتريه؟ ايوه انا عارفاه، مش بيل جيتس ده بتاع تايتانيك؟ انا عمري ما سمعت عنه الصراحة، يعني يمكن لو كان قال لي تايتانيك كنت افتكرته، لكن ده معاه فلوس ياما ياما يا بسنت. طب ومستني ايه يا ضياستي؟ ما تبيع. هبيع، بس مستني جون يكلمني، عشان جون هو اللي بيعرف انجليزي، هو اللي هيترجم لي الكلام يعني. جون. ايوه يا جون، طمنا على البيعة. لا مش ممكن. ايه
للدرجة دي مرعوبين؟ ايه 40 دولار يا بسنت، وصلنا ل40 دولار. 40 دولار؟ يعني احنا خلاص بقينا من اللعيان. يا راسي. ياه، الحمد لله على السلامة يا ست الكل. نورت الكفر يا كبيرة. مين العسكري ده؟ دي رفاعة ابن فاطمة. ولا كبرت فاطمة واتجابت عسكري؟ لا، هي جابتنا عيل عادي ولما كبرت بقيت عسكري. بيضحك معاك يا كبيرة. بيضحك معاي؟ انت قلت لابن مين؟ فاطمة. طب ابقى خلي فاطمة تفوت علي. واتكلمت معاه كتير يا كبير، قلت له شوف واكل عيشك يا اسطى، خليك في شغلك يا اسطى. امريكا براسه وقاعد في البيت يجي اسبوع. كتر خيرك يا تسوق يا ولدي، تعبت نفسك. تعبك راحة يا ست الكل، وانا عندي اغلى من يا اسطى. 12,000 دولار بس؟ لا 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 لا، خلي بيل جيتس يبحبحها شوية. ايه 25,000 آخر كلام؟ ماشي حلو. ابعت الفلوس. ليه؟ لازم حساب في البنك؟ طب ابعت لي على حساب شادي واد خالد. يا بسنت احلوت يا بسنت، احلوت. هي ايه اللي حلوت يا دياسطي؟ ماما الحمد لله على السلامة يا كبيرة. ايه المفاجآت الحلوة دي؟ انا مش قلت لك ان النت ده مسخره وقله حي؟ رجعت للنت تاني يا دياسطي؟ انا مش قلت لك ان النت ده ما تخشليش دار؟ ايوه بس ادخل جوا يا دياسطي، لي حساب وياك. يا ماما انا مش صغير عشان تقطعي عني النت وتوديني الدكان بالعافية. مش رايح الدكان، يعني مش رايح الدكان. وتغلي الشاي غلوتين، حاضر. والقهوه 3، حاضر. ونظف الجهادي. حاضر. كلها كم يوم وشادي واد عمي هيجيب لي الفلوس بتاعت الكيس بوك. 25,000 دولار. الو، وديت الدولارات لملجأ الايتام يا شادي؟ ايه؟ ايه في حاجة يا عم دياسطي؟ لا مفيش، دي دموع الفرحة، اصل اللمة دي كانت وحشاني قوي. حضرت لي اوراق الارض القبليه؟ طيب هاخدها منك لما ارجع، ولا اقول لك ابعتها لي امان وانا هخش على النت من المحمول ده. اشتغل يا دياسطي. حاضر. وكل يوم من ده مقالب، والطبع في الآخر غالب، بس انت واقفة له على الهيفة.